بألف خير، كل عام والعالم أجمع بألف خير، بتمنى يعم السلام والمحبة جميع أنحاء العالم، بتمنى التوفيق للفرق العربية المشاركة بكأس العالم. شكرا MBC، شكرا برنامج صدى الملاعب، البرنامج الأحلى. كل عام وأمتنا العربية بألف خير، إن شاء الله سنة خير علينا جميعا، الله يديم الأمن والأمان على جميع الدول العربية. إن شاء الله يا رب السنة الجاي 2018 تكون سنة خير وأمان وسلام على الجميع. كل عام وأنتم بألف ألف خير، إن شاء الله يا رب 2018 تكون سنة خير وسلام ومحبة على الأمة العربية والإسلامية، ويعم السلام يا رب في جميع أنحاء الوطن العربي. كل عام والأمة العربية بألف خير، 2018 سنة خير وسنة محبة وأمن وأمان علينا وعليكم جميعا. 2017 خلصنا منها على مشاكلها على كل إشي، إن شاء الله القادم وإن شاء الله سنة 2018 تكون سنة جدا رائعة.